السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم علي أحمد عبد المالك. إن شاء الله النهاردة هنتكلم في 3 موضوعات. أول موضوع عايز أكلمكم فيه هو أشرف بن شرقي وعودته للصورة مرة أخرى في نادي الزمالك. تاني موضوع عايز أكلمكم فيه هو خلو رابطة الأندية من ممثل لنادي الزمالك. تالت موضوع عايز أكلمكم فيه هو عمر خضر وانتقاله إلى أستون فيلا الإنجليزي ومفاجأة سارة جدا لنادي الزمالك وجماهير نادي الزمالك. أول حاجة زي ما قُلت هابدأ فيها هو أشرف بن شرقي وعودته للصورة مرة أخرى لنادي الزمالك. إحنا كنا عارفين طبعًا المرة اللي فاتت إن الفترة الأخيرة إن أشرف بن شرقي كان جاي له عرض من بيراميدز. هو رفض عرض الأهلي وكان جاي له عرض من بيراميدز. بعد ما كان التفاوض ماشي كويس معاه، بعد كده فجأة لقينا التفاوض مع نادي بيراميدز توقّف. طبعًا كلنا اتفاجأنا ليه توقّف التفاوض. بس الموضوع ده حصل بالتزامن مع القرض اللي الزمالك حصل على موافقة ليه من وزارة الشباب والرياضة. القرض ده ناس تقول لك 150، ناس تقول لك 200، ناس تقول لك 300. هو عمومًا كفكرة إن إحنا نتخلّص من المشاكل بتاعتنا بسبب يعني إحنا القرض ده هيحل مشاكل كتيرة جدًا في نادي الزمالك، مشكلة القيد، مشكلة الصفقات، ومشكلة تجديد بعض اللاعبين عندنا. ف فشل انتقال أشرف بن شرقي مع نادي بيراميدز، وفشل فشل التعاقد معاه حصل بالتزامن مع القرض بتاع نادي الزمالك. وطبعًا إحنا عارفين إن أشرف بن شرقي كذا مرّة يقول أنا مش هالعب في مصر غير لنادي الزمالك. فده طبعًا عاد له الصورة مرّة أخرى لنادي الزمالك، إن الزمالك فتح خط مفاوضات جديد، ناس مسؤولين في نادي الزمالك بدأوا يتكلموا تاني مرّة تانية مع أشرف بن شرقي إن هو ييجي نادي الزمالك. فده طبعًا حاجة كويسة. تاني حاجة عايز أكلمكم فيها هو إن ممثل نادي الزمالك للرابطة السنة الجاية ده مش هيكون موجود. عايز أسألكم سؤال، هو الموسم اللي فات واللي قبله هو مين اللي كان ممثل لنادي الزمالك في الرابطة؟ أنا عن نفسي ما كنتش أعرف المعلومة دي، فضلت أدوّر وأبحث لغاية ما عرفت إن في شخصية محترمة طبعًا اسمها الأستاذ خالد رفعت، ده كان ممثل لنادي الزمالك في رابطة الأندية. طب هو طبعًا مع احترامي ليه، هو حد يعرف مثلًا إيه اللي حصل أو إيه الإنجازات أو إيه اللي عمله الأستاذ خالد رفعت لنادي الزمالك خلال الفترة اللي فاتت؟ أنا ما أذكرش يعني ده الموسم اللي فات لنادي الزمالك يعتبر من أكتر المواسم اللي اتعرّض فيها للظلم في كل النواحي، سواء رعاية، تحكيم، في كل يعني حاجات كتيرة حصلت ضد نادي الزمالك. فيعني يعتبر ممثل نادي الزمالك في الرابطة ما فادش طبعًا نادي الزمالك، بالرغم إن باحترمه طبعًا كشخصية كشخصية زملكاوية طبعًا لازم أحترمه. فده طبعًا حاجة مش كويسة إن نادي الزمالك الفترة الجاية مش هيبقى في لها ممثل لنادي الزمالك. بس عمومًا هي شخصية يعني عمومًا يعني الممثل نادي الزمالك ما كانش فايد نادي الزمالك بالدرجة اللي إحنا كنا عايزينها. وده سؤال طبعًا ممكن أطرحه ل ل ل للزملكاوية. هم ليه الزملكاوية لمّا يمسكوا مناصب عُليا في الرياضة في الرابطة، في الاتحاد، في الشباب والرياضة، ما بيخدموش نادي الزمالك؟ مثلًا زي مثلًا عماد متعب في الرابطة، أكيد طبعًا بيساعد النادي الأهلي مثلًا بيعبّر عن شخصية ورأي الإدارة بتاعة النادي الأهلي. سواء بقصد أو بدون قصد، عشان الراجل أهلاوي فبيساعد فريقه. فأنا ما بالوم مش بالومه على إن هو بيعمل كده، ده راجل أهلاوي فطبعًا لازم يخدم ناديه. طب ليه الزملكاوية لمّا بيمثلوا لمّا بيمثلوا نادي الزمالك في أي مكان أو أي منصب مش بيفيدوا ومش بيساعدوا نادي الزمالك؟ دي كانت حاجة غريبة شوية بالنسبة لي. تالت حاجة عايز أكلمكم فيها إن كان في لاعب ناشئ وشاب في نادي الزمالك اسمه عمر خضر. اللاعب ده كان طبعًا معروف من صغره إن هو ده هيبقى حاوي جديد في الكرة المصرية، ولاعب مهاري جدًا في الكرة المصرية. اللاعب ده انتقل هو ولاعب تاني معاه لنادي زد وهُم صغيرين، انتقلوا بكام؟ ب3.000.000 جنيه، 3.000.000 جنيه. بس الزمالك ودي المفاجأة السارة، الزمالك حط في العقد بتاعه نسبة إعادة بيع بنسبة 20%. المفاجأة السارة لجماهير نادي الزمالك إن نادي الزمالك حط نسبة إعادة بيع وهي قيمتها 20% في نسبة انتقال اللاعب اللي هو عمر خضر لأي نادي. وطبعًا إحنا عارفين إن نادي زد باع اللاعب بتاع نادي الزمالك عمر خضر لنادي أستون فيلا. في معلومة عايز أقول لكم عليها، إن رئيس نادي أستون فيلا يبقى أخو رئيس نادي زد، أخو نجيب ساويرس. يعني حتّة انتقاله ل لنادي أوروبي، يعني مش عايزين نقلق أكتر ومش عايزين نزعل بقدر الزعل اللي إحنا ده. يعني لاعب مشى من عندنا، ما هو مش طبيعي. يعني الطبيعي بتاع أي فريق
إن هو مش هيطلّع الناشئين كلّهم وهيمثّلوا الفريق الأول، يعني هو بيمثّل الفريق الأول لاعب 2، 3. أنا طبعًا زعلان إن لاعب كبير زي كده مشى، بس ما إحنا هنستفاد برضه بنسبة إعادة البيع اللي هي 20%. أنتم عارفين أصلًا اللاعب ده اتباع بكام لنادي أستون فيلا؟ اتباع في كلام بيقول لك من 3.000.000$، وفي ناس تانية بتقول لك لأ 3.5 مليون دولار. يعني شوف بقى نسبة ال20% اللي هي هتبقى نسبة إعادة البيع بتاعة عمر خضر، هتبقى نسبة قد إيه؟ يعني نسبة كبيرة أصلًا. فدي الموضوعات اللي كنت عايز أكلمكم فيها. اتكلمت معاكم عن قرض بتاع نادي الزمالك وإن شاء الله ده نقدر بيه إن إحنا نسدد بيه الديون بتاعة نادي الزمالك ونرفع القيد، وبالتالي هنقيد الصفقات اللي إحنا تعاقدنا معاها. يعني نادي الزمالك اتعاقد مع محمود حمادة وكذا لاعب، بس ما زال يعني مش هنقدر نفعّل العقد بتاعهم غير لمّا نرفع القيد بتاعهم بتاع نادي الزمالك. تاني حاجة زي ما اتكلمت عن الموضوع الاعتذار بتاع ابن المستشار مرتضى منصور اللي هو كابتن أمير مرتضى منصور، إن هو اعتذر. ناس تقول لك اعتذر، ناس تقول لك إن الشروط ما انطبقتش عليه. هي عمومًا يعني ده يعني حاجة مش كويسة لنادي الزمالك إن هو ما يكونش ليه ممثل في رابطة الأندية. تالت موضوع زي ما اتكلمت معاكم عن عمر خضر وإن هو انتقل لنادي أستون فيلا، وإن في نسبة إعادة بيع 20% لنادي الزمالك. شكرًا لكم للمشاهدة والمتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.